par Monsieur Riyad Bouslema. Bonjour à tous. Donc, اليوم باش نحكيو شويه على السوشيال تي في. سي كوا لا سوشيال تي في؟ Cette télé entre Tudelac, حكيناه وعملناه en tant que thème, c'est pour montrer que اليوم l'émergence تاع التلفزه تبدلت. عباد كانت باسيف برشا تتفرج جوست في التلفزه وقاعده. اليوم العباد ولات غيرمون معناتها بالسكند سكرين تاعها كو سوا سمارت فون ولا لابتوب ولا تابلت. Ou en train de commenter, de liker, d'interagir par rapport à une émission donnée, que ce soit Arab Idol, beaucoup d'émissions, que ce soit Match Koura, que ce soit Ivo, Moussatsé. Donc je me présente, Riyad Bouslema, CEO, qui est un site de social TV tunisien, اللي موجود في تونس. نشوفوا شويه معناتها ليتا شنو صاير في الدار معناتها فما طفل صغير فما البو فما الام البنيه. دونك قاعدين هما تو يتفرجوا في التلفزه مي اون فيت طفل صغير تو قاعد قاعد يلعب في كاندي كراش. البو قاعد يعاود يتفرج في كونتو ريبلاي تي في بتاع كريستيانو رونالدو. الام قاعده تلوج على برودوي كوزميتيك موجود على الانترنت. والطفله قاعده تكومونتي معناتها على حاجه من اراب ايدول بارابور اون بريستاسيون. Donc réellement, la petite قاعدة تتفرج mais en même temps ils sont en train d'interagir sur le net. Que ce soit sur l'émission donnée هي بيها ولا sur d'autres choses اللي موجودة في internet. نشوفوا معناتها la croissance اللي عباد اللي utilisent معناتها le smartphone en même temps que وهما قاعدين يتفرجوا في التلفزة. فما 85% des gens قاعدين يستعملوا في السمارتفون تاعهم وهما قاعدين يتفرجوا في التلفزة. Et de là معناتها جات la notion du social TV en fait. Donc فما العباد معناتها كيف يجيو يشوفوا لي ستاتستيك في العالم شنو اللي قاعد يصير ريالمون معناتها في الجوز اولمبيك نتاع 2012 اللي صاروا فما 5 مليون دانتراكسيون بارابور اون بريستاسيون نتاع امراه اللي هي تلعب اسكريم جو بونس وعملوا 5 مليون دانتراكسيون منهم 1,5 مليون دي تويت اي دي لايك فيسبوك. عباد معناتها اللي اون تران انتراجير ديريكتومون معناتها على الشيء هذاك. نشوفوا معناتها البريزونسيال نتاع اوباما رومني. دونك نشوفوا معناتها العباد معناتها كيفاش قاعده انتراجي ديريكتومون بارابور الكلام نتاعهم هما معناتها شاكان اللي اون تران دو بريزونتي ريالمون البروغرام نتاعو. مي نشوفوا معناتها قاعدين يشوفوا في لي انتراكسيون تاع النساء والرجال بارابور شاكان اللي قاعد يحكي باش ياخذوا دي فيدباك من الشيء هذاك. دونك من هوني معناتها نشوفوا شنو اللي صاير معناتها ريالمون معناتها العباد كيف قاعده معناتها تتفرج في التلفزه سون تران يوتيليزي كيما قلنا معناتها لي سمارت فون اللي العباد نتاعهم ميم طون. دونك نجيو نشوفوا معناتها فاش قاعدين يعملوا هما ريالمون معناتها البورسونتاج. فما بورسونتاج كبير معناتها قاعد يصير انه لوك اب انفورميشن تي في بروجرام بينج واتش معناتها فما 35% يستعملوا في التابلت وهما قاعدين يشوفوا معناتها كان اراب ايدول قاعدين يشوفوا دي انفورماسيون بارابور المغني اللي قاعد يعمل في هذاك. ولا في السمارت فون فما 23%. مي لو بلوز انتيريسون في هذايا كله معناتها العباد اون فيت وقت ديجا معناتها كان تلفزه تعطيك فيها شو تي في سي كو بور ريمونيري لو شو تي في هذاك ils sont en train de passer de la pub. Donc la pub معناتها هوني ميم العباد معناتها وقت يخدموا يتفرجوا في التلفزه ils sont en train de entrer et catcher معناتها في الانترنت les pubs هذوكم باش يشوفوا كان فما دي بون كان فما دي انفورماسيون بارابور ان برودوي كالكو اللي هو بارابور على البوب هذيك معناتها. دونك نزيدو نشوفوا نقربوا شويه معناتها نلقاو لا زون مينا اللي هي معناتها ماهيش معناتها لا زون الكبيره نتاع السوسيال تي في. مي اون فيت طلعت هي 63% من العباد اللي قاعدين معناتها يتفرجوا في التلفزه ils sont en train d'utiliser en même temps معناتها السكند سكرين نتاعهم. دونك هذايا معناتها بورسونتاج كبير بارابور على اللي صاير معناتها في الاوروب بارابور على امريكا. هما بدهم ما تصوروش معناتها نيتس الوقت يعملوا سيت ستاتستيك دا. في العالم شنو صاير؟ فما دو غرون اللي هما موجودين في السوسيال تي في اللي هما زي بوكس وجيت ريفيو. زي بوكس en fait elle a développé معناتها elle une plateforme web تاع السوسيال تي في mais aussi tout ce qui est relatif avec une box يبيعوها باش البوكس هذيك معناتها elle donne de la pub directement في التلفزه مع l'événement. Get Blue c'est totalement une web TV اللي تنجم انت tu commentes, tu interagis مع اصحابك, tu likes, tu lui recommandes de regarder une émission donnée par rapport à حاجه عجبتك انت معناتها وهو ما في بالوش بها. شوف مثلا ماتش اليوم
فما ماتش اليوم تاع برشا والريال وصاحبك ما يقبلش بيه ديريكتومون تو لي ريكوموند باش هو يمشي يتفرج دونك في العالم شنو قاعد يصير العالم كله معناتها برا امريكا اللي ماخذ على المارشي كبير شوفوا زي بوكس معناتها اللي جات هي من انجلترا اللي في استراليا وفي امريكا فما جات جلوب فما دوتر اللي هما كيما فيجل كيما ما يفوتك شيء كيما بانيت كيما الام بي سي تونيدين هذوما معناتها réellement ce sont des web TV juste des web TV mais qui donnent un peu de la notion sociale اليوم جات فما بينهول اللي هي في تونس معناتها بينهول سي لا بروميير سوسيال تي في اللي هي موجوده réellement في الزون مينا دونك شنو تعطي هي ان بلوس سي لو بلوس نتاعها سي فول انتراكشن وذ تي في معناتها réellement وقت اللي عبد il est en train de regarder le programme favori نتاعو على بينهول.n معناتها il interagit directement معناتها على البروغرام هذاك il peut avoir les votes il peut donner معناتها يتفرج في الريبلاي تي في ولا كاتشا تي في ويقول معناتها لصاحبه برا يمشي يتفرج في الشين الاخرى ولا دونك هذا اللي صاير هوني نشوفوا المارشي معناتها اللي صاير عندنا 49 مليون معناتها دي زارب يوزر اون فيت قاعدين على الفيسبوك منهم 94 منهم عندهم تلفز و74 عندهم الانترنت معناتها réellement la social TV son émergence elle est expliquée معناتها في الزون مينا على خاطر فما une grande connectivité internet فما تلفز برشا فما beaucoup de chaînes اللي هما يعديو مسلسلات والحكايات هذوما دونك كان فما une social TV باش تعمل émergence كبيره سي à partir de la MENA qu'elle va le faire نجيو نشوفوا هوني معناتها شنو لي زيميرجونس نتاعهم معناتها كيما سيت ما يفوتك شيء ولا بانات ولا الشاهد اللي موجودين توا en tant que web TV en fait ils sont en train juste de donner du replay TV par rapport à des émissions اللي تحدثوا في التلفزيون et là une émergence كبيره صارت لهم في الزون مينا شوفوا يوتيوب زاد العباد اللي تفرج فيه معناتها مهمش شويه فما 80 مليون كل يوم يدخلوا من الساعه وديه معناتها يتفرجوا على ليزيميسيون في اليوتيوب منهم يقعدوا في الزون نتاع نص ساعه ساعه غير ربع باش يتفرجوا في ليزيميسيون على اليوتيوب فما 100% de croissance في الزون مينا معناتها على tout ce qui est replay TV على اليوتيوب 300 millions de vidéos par jour و 15% منهم des séries et des programmes TV. باهي شنو هي لا فالور اجوتي؟ شوفوا سي جعفر القاسمي دونك اليوم كيف هو باش يعمل اون سوسيال تي في ولا باش ينتقل البروجرام نتاعو هو اون سوسيال تي في شنو باش يزيدو؟ واحد نشوفوا الانتراكسيون افيك لودونس ديريكتومون كان نحلوا معناتها اليوم على بايدل تلقى معناتها الجوري منهم كافنسير جو بونس وجماعه ils sont en train de tweeter en même temps avec des utilisateurs العباد معناتها ils sont en train de commenter la prestation de Abd ou il leur répond directement par un tweet في l'audience هذيك donc تخلي انه l'audience نتاعك elle est loyale انت en tant que présentateur في التلفزه l'audience نتاعك تحكي معاها directement ماهيش بعيد عليك donc ثاني البوان الثاني اللي هو l'audience نتاعنا هي لويال معناتها كيف قررناها نحن من لي زانتراكسيون هذوك العباد ولات تقعد ديما تتفرج فيا وتحب ديما ترجع لي دونك الثالثه ناخذوا لي مليون دانترنت نحن كنا نذكروا شويه كنا جوست في التي في نتفرجوا في التلفزه اي لا نمشي لي مليون 74 مليون دانترنت اللي موجودين على الانترنت باش يقعدوا يتفرجوا فيا ويتابعوني زاد اون ميم تاع دونك ربحنا دوتر كليون اللي قاعدين يتفرجوا في البروغرام والثالثه نعرفوا تو سكي اناليز دو كومبورتمون دي utilisateurs دونك réellement معناتها عرفنا اليوم كيما معز بن غربيه باغ اكزومبل سوبوزون جاب الغنوشي وجاب بيجي قايد السبسي دونك مش باش يعرف ريالمون العباد على شكون كومونتي على شكون حبت دونك اليوم هو كيف يجيب يقول لك انا اليوم في الاميسيون تاعي باش نجيب فلان الفلاني عارف اني راهم هذوك العباد يحبوك وراهم باش يتابعوك باش تجيني اودينس كبيره. Donc maintenant pour tout ce qui est statistique on pourra avoir les données à la BT donc tout ce qui est demographic data, tout ce qui est sexe, tout ce qui est âge, الحكايات هذوما كلهم نجمو نعرفوهم. نجيو شوية Pinhole.n. Pinhole.n en fait c'est كيما قلنا la première société اللي هي في تونس واللي هي في زون مينا en fait. Donc تعدي c'est une web TV اللي باش تعدي لك vos programmes favoris. Donc, اليوم كيف تحل Pinhole.n تلقى directement un hover في وسطه les 10 meilleures émissions اللي قاعدين باش نتفرجوا.
Les 10 meilleures émissions هذوما انت دوما تكليكي معناتها même si tu ne t'inscris pas معناتها تشوف شويه كما رياض مسلم هو كونيكتي mais même si tu ne t'inscris pas c'est un service gratuit direct باش تدخل تتفرج في l'émission اللي حاجتك بها. Lorsque tu t'inscris en fait شنو le plus اللي باش يزيدك معناتها ديجا معناتها انا عرفتك دونك les émissions اللي تفرجت فيهم قبل الكلهم اللي نحطهم لك vos émissions préférées direct تتفرج فيهم تلقاهم هوني émission préférée direct تكليكي en moins de 2 clics تحت الكونتوني نتاعك. اثنين اليوم باغ اكزومبل تتفرج في حريم السلطان هبطت الحلقه نور 52 وانت ما تبعتهاش ديريكت تجيك معناتها نوتيفيكاسيون على الفيسبوك اللي راهو هبطت لك الحلقه 52 تنجم تتفرج فيها على بينهول هي بيدها معناتها سي ابليكاسيون اللي هي برجع على الفيسبوك تنجم ديريكتومون تحلها من ابارتير دو فيسبوك وتتفرج في البروغرام فابوري نتاعك. لا ناسيون سوسيال معناتها اللي تصير هنا معناتها انه فما لي بلوجين فيسبوك لي بلوجين تويتر جوجل بلس اللي هما معناتها لي كومونتير اللي سون سنتراليزي بينهول.ان باش انت معناتها تحكي تنجم تحكي ديريكتومون مع اصحابك في اليوم تاع فيسبوك ولا تويتر ولا جوجل بلس دونك ديريكتومون تحكي معاهم في على بينهول.ان وهوني معناتها tu pourras recommander لصاحبك ولا صاحبتك باش تمشي تتفرج في ليميسيون اللي هي ما نعرفش باغ اكزومبل في حليب سلطان مغرومه فريحه تنجم تقول لصاحبتك وانا نمشي نتفرج في فريحه بارتير دو بينهول ديريكتومون تجيها دي نوتيفيكاسيون سواء على الفيسبوك تويتر ولا جوجل. بينهول معناتها باش تزيد تقرب بالعباد elle a développé un plugin اللي هو البلوجين sur récepteur numérique. البلوجين هذايا معناتها شنو يخلي معناتها انه لا يزي لا ريكومونداسيون معناتها تجيك انت على الويب تي في مي او ميم طون تجيك على التلفزيون. دونك اليوم انت غيرمون كي تتفرج في بروغرام على ام بي سي ينجم صاحبك ولا صاحبتك تبعث لك تقول لك اجا تو تفرج في الجزيره ديريكتومون يجيك الميساج هذاك يجيك على التلفزيون وانت تو اورا لو شوا انك تزاب من الشين هذيك. Tu pourras aussi zapper directement من البلاتفورم معناتها وانت قاعد تفرج في التلفزيون تحب تحط ام بي سي ديريكتومون على البلاتفورم ويب تو كليك تمشي ديريكتومون للام بي سي نتاعك في ليميسيون اللي حاجتك بها. شنو بلوس معناتها توا نحن en tant que Pinhole اليوم قاعدين نعطيو في السيرفيس هذا gratuit. Nous sommes en train de faire des collaborations avec les chaînes TV et les prestations et les productions اللي يعملوا في المسلسلات باش هما يحطوا يعطيونا الدروا دوتور نتاعهم باش نجموا نبثوا للعباد gratuitement. مي فما حاجه اللي هي معناتها باش يخلصوا منها دونك فما تو سكي بوب. La pub هوني معناتها جو نشوفوا باغ اكزومبل على السالون اي كوميرس كيف عملناها ديرنييرمون. دونك اون فيت لا في الوسط فما لو سكرين اللي هو فيديو اللي ما نجموش معناتها نكبروه ونحطوه في السكرين سي ديجا اللي ادابتي اون 16 نوفيام باش يكون كبير ومخلي ديالها جديد باش العباد تنجم تتفرج مرتاحه ما يقلقهاش. هوني معناتها فما ان اوتر بوان الليكتور اللي انتيليجون باش انه كيف يلقى الكونيكسيون تاعك نتاع الدار ضعيفه يطيح لك من الكاليتي باش يقعد ديما فلويد وديما تتفرج ديريكتومون فما حتى مشكله كيف بينهول اللي تيبرجي في امريكا باش عندنا اون بوند باسونت ليميتي باش العباد معناتها ميم سي يدخل على ليميسيون هذيك 100,000 فيزيتور ديريكتومون يتفرجوا الكل مرتاحين سون بورتون فما شارجمون ولا مشكل باش توصل. Donc pour améliorer tout ça, en fait, on met des pubs habillage et des pubs pré-rollés. L'habillage تاعوني كيما نشوف par exemple pour tout ce qui est commerce, العباد معناتها كيف تتفرج en même temps في l'habillage اللي صاير pub. البوب هذيك elle va être partagée معناتها ما بيناتنا نحن وما بينات لي برودكتور باش نجموا نحن نخلصوهم بارابور au droit d'auteur نتاعهم هما. On donne un service gratuit للعباد mais on doit معناتها payer les gens باش يعطيونا المسلسلات نتاعهم هما. هنا معناتها فما قلنا tout ce qui est pub habillage mais tout ce qui est pub زاد pré-rollable اللي هما دي فيديو معناتها يتحطوا de 15 ou 30 secondes يكونوا معناتها يا قبل الفيديو يا في الوسط يا من بعد سولون الانونسور اللي حاب عليه. دونك وين يحب يحط البوب نتاعو تتحط elle ne pourra pas être zappée. L'utilisateur il sera obligé انه يتفرج في البوب هذيك pendant 15 secondes. Le second point اللي صاير معناتها توا bientôt شي معناتها en avril normalement en avril ou juin 2014 انه par rapport à tout ce qui est récepteur numérique. معناتها كما قلنا بكري بينهول باش تقرب اكثر من السوسيال تي في elle a développé le programme معناتها ان بلوجين يتحط على الريسبتور نيميريك باش يخلي العباد انها تريكوموندي لاصحابها انها تتفرج في شين اخرى ولا في بروغرام اخر. دونك هوني معناتها لي انونسور ils pourront en fait donner des coupons يجيو ديريكتومون في التلفزيون. معناتها لا فما ان ماتش حاجه سير رياضيه مش في الويب في التلفزيون.
كون انت قاعد تتفرج نعرفك انت شكونك شنو تحب شنو علاش شنو السكس نتاعك باش مغروم كان انت قاعد تتفرج في الكوره وعرفتك انت نجم ديريكتومون نوصل ان كوبون اللي هو راك تنجم تشري توا كوبون دو ريدكسيون اللي هو نتاع موان 10% على الماتش الجاي تونس كوت ديفوار. En fait, le télécommande نتاعك نتاع تلفزة lorsque tu cliques sur ce coupon-là, directement تتحل une page web على l'ordinateur نتاعك même si هو مش محلول مسكر mais la requête تبعثت معناتها تجيك كلكو سوا اكس باش تمشي تعمل لاشا نتاع الكوبون تاعك انت. هذايا معناتها سي ان افونتاج كبير معناتها للبوبليسيتير انهم سيغمونت ريالمون الكليونتيل نتاعهم. يعرف لشكون يمد. اليوم فما مشكله في التلفزه انه كيف نحط انا باغ اكزومبل اون بوب على سوبوزون على ايميسيون تاع سبور اللي هي الحدث الرياضي معناتها يقول لك انا باش نحط كان جيلات او ما تعرفش انت الحدث الرياضي شكون قاعد تفرج فيه. كان رجال بركه زعما هما رجال ونساء هما نساء مغرومه بالكره تجم المراه هذيك معناتها تكون مغرومه بالكره تكون مغرومه بالحوايج باش تتفرج تبعث لها ان كوبون ديريكتومون تعرفها انت شكوني تبعث لها ان كوبون ديريكتومون باش تشري الحوايج اللي تحبها هي. دونك هذايا البونيوس نتاع الكوبون هذايا اللي كوبون بوب اللي باش يعطيك ان تارجتينغ اللي هو مازال مش موجود في تونس الحكايه هذه. دونك في الزون هنا في العالم بداو يقدموا فيها الحكايه هذيا معناتها دي كوبون دو ريدكسيون مي نحن تو بشوي بشوي قاعدين ندخلوا فيها لتونس. دونك هذه هي معناتها تو سكي سوسيال تي في. عندنا ورك شوب شويه اخر مع ساعتين بور مونطري معناتها شنو هي بين هول نزيدو نفسروها شنو هي شنو تنجم تعمل وشنو هو البلوس اللي تنجم تمدو. دونك هذه سي une introduction sur tout ce qui est cette télé entre tweet et live باش نفسروا شنو هي السوسيال تي في. ميرسي à vous. Des questions? Des questions? Merci. Donc là, mesdames et messieurs, on continue nos conférences à partir de 14h.